Cap FM، الكلمة ليك. يا زيد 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 في الصوت عاد الموجة وانتي شوبة، وكما قال نبيل والدعمو عدة والعود أحمد ولا حتى مامادو. يا ديني والله فرحت على خلاص واحد برنامج عندي ما نقول لك، والجاه رجعت كالعادة ودار في وجهي الدم. مبروك مبروك. تو قريب الشر لا سمعنا لا شوها لا فضيحة لا منو لا كله. لا ركبني النقرص والكوب يهبط عليا، لا عاد لا حل سكر الستار. باللي فديت حبيت نعمل برنامج وحدي، جبت راجل سلفتي ومرتي وهذا العام علاش يدور شني شنك، وعملت لهم احبال الشريطه في وسط الدرايبه ورميت فوقها ريشيه في بلاصة الستار، وفي بالي باش ندخل بيناتهم بالصلح. وانا ماني نجي نقول صحة نقول سداف، رصعت بعد نهارين قدموا قضية في الطلاق. انا بكره الحريم وانا بكره اسرائيل. الحق تقول البرنامج معمول على قياس علولو، معمول اللي هو بالذمه، حتى كي عمل لك البرنامج تيك الكاسي نتاع البنتة والذكوره اللي يتناقزوا. الحق مش كيف حلاوته، هو حلف البوبليات والمشاكل، وربي عنده وهرة نجيب البحاث سلفي، وزيد بالله خاص كي يبدا يبتبت ويسقسي ماذا به يعرف تحت القاعة وين ساكنة الجنون شفما، وجهت وحشت وكعلولو ما بنو. لماذا لا تعطيه الفرصة الكافيه لكي يثبت وجوده؟ ايوه قلتش حاجة انا بقى. وتو تبدا الهضرة باينة وضوح الشمس في القايله، طفله ومشات مع زلوق لسانها، بربي ايش تحبها تعمل؟ قول انت بقى. انت من الحكومة وعارف كل حاجة. انا اللي بسال الست هيك بتشتغل ايه؟ رعاشه رعاشه فراشه سمكري مصر رقاصه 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 يعني. ايوه ده انا غلبان. قل له يا سي على اللي صار ما غير ما نزيد نوضح لك. اي نقول له وكيف صارت العملية؟ وين تلقانا وقتها والله ندوخوا بالضحك، وساعة ساعة الراجل تو يبدا دجاج لكحل داير بيه، وماذا به يطلع يديه من الحلاقم، لا عينه باش يحل الستار لا عينه باش يسكر. يقول له ما صار شيء خويا، وان شاء الله في الايام القليلة القادمة نسمع عليكم خباير يفرح ويدر به بكلمتين يمشيه مريقل. وكانت دايما متعوده دايما. وهز مرته ويمشي على روايحته، حتى من سال حومه وقت البرنامج كنا عندنا كل لما نتلموا ونعملوا زعزعيه طانيه ونطيبوا التين ونبداو نستناو في كليمه فيها ثانية حوش ولا كليمه مزوفره، كنا تلقانا نتجاراو باش نزيدوا في التلفزة، وك حبيبه البقراء تلقى ضحكتها تشرقع في البيت. وزيد الوحدة كيف يا بربي مادامي مازالت صغيرة يا ديني، تثقف على اللي عرس وطلق وعلى اللي خطب وبطل وعلى اللي في عرسه متعطل، وزيد كل نهار نهارين يطلع لنا phénomène فك البرنامج، والجاه يقتلك ضحك خير من تمشي المسرحية قد المالح. وكما قالوا ناس بكري اللي ما عنده ما يقولك ما عنده ما يضرك، وبيني وبينتكم فلسه وانزل وشوبه. انسه انا عايز اقول لك، انا اللي عايز اقول لك ايه؟ عايز اقول لك اني بحبك. هو انا مالي انا يا سيد من فضلك اشربها. Cap FM، الكلمة ليك.